في الحلقة اللي فاتت. No. Bonjour mademoiselle, tu travailles ici? Oui, نخدم هنا نشد الصالون نسربي ici bureau. Dis-moi, si tu cherches du travail, la demoiselle qui est ici, elle peut, si elle peut te faire confiance, tu peux travailler au bar. باش مات كما قلنا. Tuberculose, مرض ومات. عندك سلاح ترفده وتقول باو باو. Voilà, comme ça. Je fais comme ça, attends, attends. Attends. Je fais comme ça, après. Ta, ta, ta. Cache le monsieur. Voilà. Cache le seigneur. قلت لك خصني كنعرف برك هادو صحاب les masques اللي جاو علاه واش جاو يديروا. C'est chez vous ici? Il y a trop de bruit chez vous. Comment vous faites pour dormir la nuit? Goodness, you look a fraud. Quoi? C'est quoi ça? Je connais pas moi. Attends, écoute. Tu m'emmènes la mine, non? J'ai déjà travaillé à la mine. I don't think there is a name in fashion for what you're wearing. J'ai déjà travaillé à la mine. Après, j'ai rempli quelques sacs dans une machine. Après, le gardien il a commencé à s'énerver, tu vois. Vous avez quoi comme ça? Attends, je t'entends pas bien, il y a trop de bruit. Pouvez diminuer le bruit. Dis-moi, vous avez... C'est quoi ton nom? Moi, c'est John Doe. C'est quoi? John Doe. John Doe. Ouais. Quelle origine? Ah, je viens de Chicago. Oh. Je suis américain. Mais je suis un colonisateur, c'est nous qui avons colonisé Chicago. Je suis d'origine française, je viens de la France. Tu connais la France? Ah bah voilà, c'est pour ça que je parle pas l'anglais. Non, non, je parle pas l'anglais moi. C'est pour ça. Ça fait pas longtemps que je suis là. Ah, mais c'est pas grave, tu vas habituer. Là, c'est bon, j'ai mis quelques sacs ici déjà. Et après, je fais quoi? Ah bah c'est bon, tu dois me vendre des sacs. Je dois te vendre? Combien de sacs? Attends, je vais voir. J'ai une sorte de pierre. Attends, je vais voir comment ça s'appelle ça. Attends, je vais l'examiner. J'ai un truc qui s'appelle Basicol. Basicol, ouais, parfait. Vous avez combien? Dans les 1000 et quelques. 1000. 1520. 1520. Donc, chaque unité, c'est 1,5 $. Chaque unité. Et unité. L'unité, elle est à combien? C'est quoi, combien l'unité? 1,5 $. Non, une unité, c'est combien? Donc, 1,5 $ fois 1520, c'est ça? C'est ça? Ouais, exactement. Ah, d'accord. Attends, moi, je suis pas bon en calcul. Attends, je vais calculer. Moi, je suis bon juste en whisky. Tu connais le whisky? Eh, d'accord. Alors, vous pouvez trouver un très bon whisky dans mon salon. Non, non, il ne me plaît pas ton whisky. Ton whisky, je l'ai bu, ça me plaît pas. En plus, c'est trop cher. Il est trop cher votre whisky. Ça, c'est par rapport aux qualités, c'est Écoute, écoute. meilleur prix. Écoute, viens sur moi. Je vais t'emmener dans une maison que j'ai trouvée là-bas. À peu près dans la forêt. Je vais te montrer quelque chose, viens. Dis-moi, t'as un cheval? Saphir, Saphir. Voilà. Oh. Il est très bon ton cheval. Ouais, elle est très belle. Ah, c'est une femelle. Ouais. J'ai cru voir ses couilles, moi. Voilà. Vas-y, pars tout droit. Je vais te montrer une belle maison là-bas. Le problème, c'est que tu connais quelqu'un qui peut me la louer ou me la vendre. Ah, d'accord, on va voir. En étant que c'est notre territoire, donc. Ah, c'est votre territoire, ça. Ouais, Donc tu la connais, la maison. quelle maison? Fais-moi savoir. Tu sais pas s'il y a quelqu'un qui peut me la vendre ou me la louer? Je vais parler avec le gouverneur. Non, c'est pas par là, c'est pas par là, c'est pas par là. Continue avec la route. Juste là, à droite. Celle-là. Voilà. Normalement, elle est fermée. Elle est fermée. Ah, c'est la maison d'un Uncle Archer. Quoi? Ah, vous pouvez louer en tout cas. On peut pas la louer. Si, tu peux louer. Tu sais combien ça coûte? Après, c'est. Attends, je vais voir. C'est presque 300 € par mois. Oh, avec de l'euro, pas avec de dollars. Non, c'est en euros. Eh merde. Le propriétaire, c'est un Européen. Ah, d'accord. Connard. D'accord, monsieur. Je vais te faire quelque chose et je vais voir si tu vas deviner. Regarde bien mon visage. Déjà. Tu me connais pas? Non, je te connais pas. Tu m'as jamais vu? Jamais. Alors que moi je te connais, monsieur Ruby. Qui toi? Monsieur Ruby Downs, moi je te connais, tu vois? Pas tout le monde me connaît, c'est qui toi? Moi je suis ton oncle, Tombstone. Puisque toi t'es tombé dans mon piège, donc ça marche. Sérieusement, ما عرفتنيش. ما عرفتش بلي انا هو تومسون. انت تومسون. ايوا تما هكا puisque مشيت معاك غادي تمشي معاهم بوكو. اسمع. ماشي عمي. ما كاش اللي على بالو بواش راني داير. حتى les shérifs، حتى les marshals، ما كاش اللي على بالو بلي انا راني مdéguisé كيما هكا. خاطش الناس كاع تعرفني باللحيه والشعر الطويل وكاع. فات فيا غير حسنت اللحيه ونقصت من شعري. تهضر معاك فرنسي. تما مشات معاك bien. مادام مشات معاك تما راني في la bonne voie. نعاود نقلب l'anglais. Non, l'anglais خاطيني انا l'anglais، je connais pas l'anglais. فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ On est sûr. OK. Pour l'instant ما كاش واحد على بالو بلي راني مdéguisé، انت le seul الوحيد. من مرتك تلاقيت بيها وهضرت معاها وتجمعت معاها وما فاقتش بيا بلي انا هو تومستون. Donc غير انا اللي على بالي بلي انت تومستون، ما كاينه حاجه موراها bien sûr اللي هي اللي هي Bon, d'abord الحاجه الاولى علاش déguisé هكا؟ Déjà قبل ما ندéguiser خبرتك، mais زادت الضوء، زادت كحالة الدعوة، زادت كحالة عليا الدعوة، على بها déguisé ت. كيفاش les shérifs؟ كيفاش les shérifs؟ démissionnit من ال shérif ولا كيفاه؟ ما démissionnit ش من الشريف، حطيت congé. اه OK، non pas. مازال راني شريف، راني حاط congé. علاه même les shérifs وما على بالهمش باللي راني م déguisé كيما انت على بالك. كاع les shérifs وكاع les marshals، les familles اللي كيما نتوما حطوهم في ال poste shérif. Donc l'information كانت رايحه تخرج على بها même على les shérifs ودركت عليها. تساعدك هذه؟ مليحه مليحه، هايله كاع، عجبتني. كاينه حاجه واحده برك، même في la famille تاعك، même في la famille تاعك انت، خاوتك، بويك، وكل ما يلقش يعرفوني. كاش ما عندي ولا كاش ما نحتاج ولا كاش حاجه نجي نخبرك direct، نجي ليك انت نقول لك شاني محتاج ولا ما على باليش انا واش غادي يصير. الا تحلبوا لي d'une autre façon وطيروا لي راسي، هذيك حاجه خلاف. ايه ونزيدك حاجه، يسقسوك على تومستون، وراه تومستون مات الله يرحمه. واش قتلو؟ قتلو الدخان تاع l'usine، مرض tuberculose. هذه تومستون سلطه كيش جبل ولا تاع؟ Non non non، ما سطاش من جبل. مات بال tuberculose، مرض. ايا مات عند الواد، ايا كلاه تمساح. باه ما يقولوا لكش الجثه وراهي ولا ما على باليش، قول له لقينا برك يدو، كراعو، voilà، لقينا قش تاعو، plaque تاعو، هذا ما كان. تومستون مات، c'est bon، قول لهم هكا. ولا طقت عندك capacité باه تنشر هذه الدعايه، انشرها. سهله هذه. هذه الدعايه انشرها، الدعايه تاع تومستون عندكم comme quoi كلاه تمساح من التالي. قول له مرض، مات بالمرض تاعو، قعد un certain moment عندك الواد، من بدا يتعفن جا crocodile كلاه، جا تمساح كلاه، باه ما يسقسوكش على الجثه ولا عفسه هكا. OK، سهله هاد العفسه. هذه عفسه سهله. C'est bon. Ça marche. Et c'est quoi l'intérêt تاعي انا كي نخبي عليك كيما؟ ماشي intérêt، ال problème ماهيش في l'intérêt. ال problème الا فهمت واش هدرت انت معايا، نقول راه عندنا un but مشترك، هدف مشترك. اذا هكذاك ما لديك هدف مشترك، réfléchir. حتى هذه لازم ت réfléchir عليها. راني خايف انت اللي غادي تفضحني، مش انت اللي غادي تعاوني. وقيلا درت غلطه من جيت بينت لك وجهي. شوف شوف عمي. Oui. كاين كامل واش كاين بيناتنا احنا، mais حكاية واحدة اللي بالك انت ما تقدرش تعرفها ولا ما تقدرش تحس بها. اللي هي؟ La famille avant tout. C'est pour ça انا جيت هضرت معاك انت، علاه ما هضرتش مع برانيه؟ علاه ما هضرتش مع les shérifs؟ Malgré عندي في ال groupe تاعي زوج تاع les shérifs، نحط حياتي بين يديهم. ن garantir لك malgré ماهمش la famille تاعي، بصح عاونوني باه هربت من الحبس، وقفوا معايا باه هربوني من الحبس. وقفوا معاك كدا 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 بزاف حوايج، mais كان حتى واحد يقدر يوقف معاك ولا شغل تلقاه كيما واحد من la famille تاعك. هادي je suis sûr منها، تفهم عليها. L'essentiel انا قمرت عليك انت من التالي، قمرت عليك هنا. نعرف الا خرجت information باللي انت اللي خرجتها، انا قمرت عليك. باش تخرج information هادي، كون كماني. هذه تبقى عندك، يعني دروك ما تهمنيش هذه، انا تهمني دروك نقلع السبله من راسي، هذه اللي تهمني. ستون تومستون مات الله يرحمه، سيبها روحي. Non، تومستون غادي يولي، السبله ما راحتش، ما غاديش نعيش حياتي وانا هارب، ما نعيش حياتي وانا هارب. قبل ما يولي تومستون راح يموت ولا يحوس عليه بلا ما نديسيني بزاف. با هذيك اللي راني نحوس نديرها. راني باغي نحي السيبله على راسي، خاطش هذا اللي رايح يحوس عليا لازم يطير. انت عندك problème مع بلاك واتر ياك هكذا؟ و presque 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 قول على جالك انت، presque انت ماشي السبه الكبيره، ماشي انت هو، mais مشارك في السبه، كي شغل انت اللي زدت لهم القطرة اللي دفقت الكاس. انا علاش هي السبه؟ باش نعرف علاش انا هي السبه. Parce que صرات une fuite من جيت عطيتك l'information شكون اللي خطف مرتك. اه d'accord. لو كان انا بلعت فمي وما جيتش نعاونك وما بغيتش نجيب لك l'information، de toute façon لو كان انا ما عاونتكش d'une manière ou d'une autre على بالي بلي غادي تجيب l'information شكون اللي خطف لك مرتك، تما بيا ولا بلا بيا l'information تجيبها. باين. Le fait اللي انت كنت مقلق ورحت انايا جبت لك l'information، انا هذه اللي راهي محيرتني، كيفاش خرجت l'information، كيفاش عرفوا بلي انا، هذه اللي راهي محيرتني. Pour l'instant مازال ما قدرتش شكون هذا اللي خرج l'information. على ما نديرو حاجة شابه واحدة اخرى خير. اللي هي؟ على ما نحوسوش على اللي خرج l'information هو الاول. هو الاول اللي حوست عليه، هو الاول اللي حوست عليه قبل كاع ما ندير هذا ال système هذا، هو الاول كاع اللي حوست عليه. لقيت؟ لقيت الكذب والخرطي وما كان والو، هذا اللي لقيته. احنا عندنا واحد المثل هنا في انسبرغ يقول لك بلي الراشي يجيب الصحيح. ما كان الراشي يجيب صحيحني والو، انا السيد دارني في السيبله، انا ثاني نديرو في السيبله، اجي طاق على من طاق من التالي. شوف شوف، باش نتايا تسيبلي عباد عندهم des pouvoirs كبار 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 كبار، ماكش راح تقدر دير هاد العفسة باللي نهار بالك فيها مليح normal. هادي حاجة، حاجة deuxième نبداو نصفو من التحت وانتو طالعين، parce que اللي خرج l'information راهو عنده relation directe ولا indirecte مع هادو العباد اللي حابين يقتلوا، soit كاين الواحد في الوسط يدي l'information بينو وبين la famille هذا، sinon عنده contact direct مع la famille، او عنده contact direct مع la famille. حاجة مليحه، رانا ديباسينا l'étape، نقصنا étape، ou bien اذا ما عندوش étape كبيره، اذا عنده contact مع واحد اخر نلقاو الاخر هذاك نحوسو عليه. وهي en tout cas غير lancer الحكاية تاع تومستون مات، نديرو العسه على هاد السيد، على هاد الشريف اللي راك شاك فيه، ولا هاد البنادم اللي راك شاك فيه اللي خرجت الحكايه، نبعتو عباد يحسوه، وكي نبعتو عباد يحسوه نعرفو مع من يهدر. ال problème تاعي انا normalement تاعي راك ذقت l'expérience هذه، انا ما نعرفش نهدر، انا نتكريزا نبدا نطرطق، انا هذا هو ال problème تاعي. فات فيا نحكم السيد نهضر معاه نديكوفري بلي هو نطرطق عليه، هذا هو ال problème تاعي. شوف شوف، يعني انا وياك jamais تفاهمنا، une fois une fois كي يفهمني ويمشي معايا في الخيط واش ندير، une fois en tout cas pour votre bien فاهم. شاك باغي دير؟ انا راح نلونسي الحكاية تاع مت Jus راح ندير الجنازه، انا راح ندير الجنازه. D'accord، jusqu'à quand؟ ندير الجنازة دوك بالك واحد 2 jours ولا راح ندير جنازتك، نديرها مع خالتي اللي ماتت الله يرحمها، parce que راك تعرف الحكاية في la famille هاي شوية compliquée، يعني تما ما عندناش. ماناش stable bien. واحد 2 jours كي تستابيليزا bien الحكاية، راح نديرو جنازة كبيرة عليك وعلى خاوتك. Donc الجنازة راح نديروها كبيرة، سما راح نعرضو كامل العيب. مادام اللي راهو ciblé راح يجي يعرف ملتم، من نهار اللي يجي راح يبقى معسوس، يبقى معسوس حتى نلحقوه وين راهو هاد البنادم، عرفنا يهضر واش راح يكون. غير نلحقو ندو لهاديك العفسة sûr، اسهل حاجة هي نروح نجيبو نحطوه لك هنايا، نجيبو لك حتى لباب الدار. ليش عندي خويا بالك انت ما تعرفوش، قول له جيب لي هذاك يجيب. عندك شحال؟ اعطي له يومين، قول له عندك نهار في يمشي يومين، يومين بزاف، عندك 24 heures في يدك، جيبو تلقاه هنا واش بربطك. هيا من بعد كي نحكمو هذاك السيد ندوه لوحدة من الديور تاعنا اللي نرحبو بها بالضياف ونرحبو به bien comme il faut، قلت ما كندو كامل واش انا حابين des informations. بصح هذه كاع هذا ال plan هذا شحال يشد الوقت؟ بالك واحد شحال يشد وقت؟ Bon، جنازتك يومين، تسمى تقدر تقول راح يبدا après 2 jours، ومن بعد السيد هذاك اصاب السيد هذاك وقتاش يقدر يروح يلحق لهذوك العباد، تسمى اذا راح اهضر معاهم في le jour même. بصح انت شيك باغي تجيب؟ اك باغي تجيب تاع بلاك واتر ولا باغي تجيب الشريف هذا اللي خرج l'information؟ الشريف ويجيك تاع بلاك واتر، parce que tant que الشريف وراهو عنده علاقة. بصح كيفاش تجيب الشريف؟ انا اللي نسقسيه يكذب عليا. Non. الشريف كيفاش تجيبو؟ انا اللي سقسيتهم يكذب عليا اللي نسقسيه. سهل باش تعسلي الشريف، بزاف سهلة باش تعسلي الشريف، درناها من قبل، ماشي حاجة جديدة عليك. L'essentiel الا تقدر ما تفوت السمانه. Normal ما تفوتش سمانة، fort possible ما تفوتش سمانة. OK، نخليها هما اللي عندك، انا ما غادي ندير والو. انا راني خدام في l'usine هنايا، نخدم في الفحم. اخدم في الفحم، naviguer زمانك كما يقولوا، naviguer. ايوا خليها خلي لي عندك. تيليجرام تاعك، خلي لي تيليجرام تاعك برك. تيليجرام، بعث لي برية في الدار direct خير. تيليجرام صار لي فيه مشاكل، بعث لي برية direct للدار. خلاص هيا نتقاعد. طيب. انا تحت. ايوا صح، هذاك خوك هذاك اللي عنده اللي مدار يدير بوندا بيضة في راسه وراه، انا نظل نحوس عليه ما لقيتوش. كان يصيد على الدوكوكر. بركانه. ما عرف يصيد زعما، هذاك النهار كان ça va pas، سما على الدوكوكر. قاير كيما هذاك عدو كوكر، راك تزعق بيا، راك تمسخر. هذا ما كانوش سمعنا. كيسمو حقا دانيال لا؟ دانيال. راه يسالني دراهم. يكسر لك دراهم؟ Oui. دراهم وراح حطهم لك في قبره، قبره عطيله دراهم. اي صح، هاي نحط له دراهم، نحط له دراهم في الكرشه الكوكر. اي والله tant que دراهم ماشي تاع دين تاع la famille، je m'en bats les couilles، دراهم personnels ديهم القبر وغرسهم ولا كيما قلت حطهم في كاش الاخر تاع cougar. نمدهم ال cougar ياكلهم وهما ثاني، c'est bon، صح. Voilà. C'est هو ثاني، صاي خلينا انت خلينا. هذا هذا. هو ثاني صوته من جبل. اي والله هو ثاني صوته من جبل، صح. اي صح. هذا مليح، هما جاتهم affaire تاع اللي قاعد يصوتي من جبل. صح، هات شو خلصني دروك، هات 1200 1520 اللي عطيتها لي، هي خلصني تجيب. اروح تشرح. هيك حاسبني نسيتها، اني مشو مرينا ما بالك. شوف شوف. اسمع، قدام الغاشي نهضر غير بالفرنسي، يعني خبرتك. OK. قدام الغاشي نفهم العربية بصح نهضر en français، اللي فهمني فهم، اللي ما فهمش الله يسهل. عاود برك فكرني شنو هو اسمك. John Doe. John Doe. اسم لقيته هنايا. ها. هذا اسم راه اخترته. والله ماني نسمع فيك عبالك. قلت لك هذا اسم درته. ايه اسم. معليش. راك عارف شنو معناتها John Doe؟ انا بالي انا واش معناتها جون، انا جون ستون مازال ما باش واش اسمك، واش معناتها الحرف ما نعرفش. John Doe معناتها شخص مجهول. OK، John Doe، OK، c'est bon، c'est bon. Eh bonjour mon ami, comment ça va؟ Ça va John Doe؟ Ça va bien. إيه، هذا معايا. Qu'est-ce qui se passe, monsieur le docteur؟ Tu m'as oublié ou quoi؟ Confiance là. معليش John Doe، تستناني في الصالون. راني ماشي قبيلي يعني. D'accord. تستناني في الصالون يجي. هذاك اللي سرقوه شتو. انت ارضي قانونيا. شريف اروح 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 نهضر معاك اروح. بابا خابط السلاح وتشريف. روح ليه للبار روح. شحال شرب شحال؟ Bonjour mes amis. دركا شرب زوج قرعه. زوج قرعه قرعه ولا زوج؟ قرعه ولا زوج؟ ما ناخذ معاه ولا لا؟ الله parce que يحفظك. رفد زوج مانيش عارف اذا شربهم في زوج ولا خلصت بصح. معليش دوك نجي. Oui ولا بصح حي la tenue. انا دوكا راني مواطن. والله mon ami, qu'est-ce qui se passe؟ Tout va bien؟ بابا جاك المارشال ب la tenue نروح. Oui monsieur, bonjour, comment allez-vous؟ Ça va et vous؟ Ah, ça va, ça va, ça va bien. Qu'est-ce qui se passe ici؟ Je vois qu'il y a des problèmes ou je sais pas. شريف هذاك اللي كان هنا شربوا en service، كان ب la tenue تاع الخدمة وكاع كان خاب. كي داير كي داير؟ اللبس الأحمر. اصبر اصبر، كحل ياك كحل. Oui، كان داير فولارة بيض. اصبر اصبر نهضر. Attends, j'arrive, je vais voir ce qui se passe dans l'espace. زميل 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 تاع زندون ربي ديري هاد الشريف، ديري هاد الشريف، دير ال poste نتاعكم. درك نجي درك نجي. اركب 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 اركب. Il faut l'attacher avec une corde, sinon il va tomber. Attachez-le avec une corde, sinon il va tomber. Ça, oui, oui, ça. Bonjour mon ami, ça va bien؟ Hello. Hello. Il a trop bu. Il a bu beaucoup de whisky. Il peut pas boire comme moi. Moi, je peux boire 40 bouteilles, normal. Il m'arrive rien. Hello, مرحبا بك. Bonne journée, mademoiselle. Ça va? عليك la bonne journée. Voilà, voilà. الحمد لله. Dis-moi, mon ami là, il se débrouille bien? Il travaille bien? مهم. واش شفت من عنده غير الخير. Ah, donc il te plaît. مهم. Ah, très bien, très bien. Voilà. Moi, j'ai trouvé un autre travail, moi. Moi, j'ai trouvé un travail. مهم. Je fais le charbon. وين فوق؟ Dans une ville qui s'appelle Hansberg. اه يا bien هذوك ثاني الناس هايلين طيبين. Ah bon? Ils sont gentils là-bas? Oui, يخلصوا bien. Moi, j'ai rencontré juste les travailleurs. J'ai pas rencontré ceux qui Non. habitent là-bas. J'ai vu juste les travailleurs. كاين بزاف كاين une petite famille هما اللي تشوفهم يدوروا. Ah, d'accord, هما اللي يجوا d'accord, d'accord, يسقسوا عليك واش راك دير. d'accord, اش d'accord. راك تخدم واش تخدم لابسين rouge. Ah, d'accord. Pour l'instant, je les ai pas vus. معليش ان شاء الله يقابلك فيهم. Ok. À part ça راهي ماشية. Ah, pour l'instant, je travaille, je gagne un peu d'argent et je viens acheter du whisky ici. بيت السيادة. Non, j'ai pas le truc là. مدلاك. Les flèches. Oui, les flèches ولا ال bow. Ah, لا لا. si toi tu n'as pas besoin, je vais accepter, hein, je vais pas dire non. نسحقهمش نسحقهمش. Ah, je vais En plus pas, نقدر نخدم أكثر. je vais pas dire non. Bien sûr. Mais, Sinon, mais les flèches. apparemment, j'aurais besoin d'une charrette, non? تقدر تبدا بالعود زعما بصح ما ترفدش زعما بزاف زعما ترفد غير carcasse واحدة. Ouais. وتقدر زعما تقعد غير تسلخ زعما في الحيوانات وتلقى في السليخة هذيك. Ouais. زعما يجيك كاش cougar ولا كاش ديب ديرو فوق العود وروح بيعو هذا ما كان. Et la peau des animaux, j'en fais quoi? غزال. بيعها ثاني تتباع. Je la vends à qui? Je sais pas à qui la vendre. Oui, Armano. Cuido عند vamos. اسمها عند مسيو. كويدو صغير. نشوف. السلام عليكم. وعليكم السلام. الياس مالك. ما كاش ما باقي ويسكي ولا والو. ما فيها. برنامج. كاين واحد le monsieur trappeur يعيطولو قدام le boucher juste فوقو زعما شويه. Ah, d'accord, le trappeur, d'accord. Le trappeur هو تبيع له الجلد وال boucher هذاك تبيع له ال carcasse تاعو. D'accord, je viens de comprendre. C'est bon, je viens de يا comprendre. Barman. Je vais essayer. يهضر. ويسكي باقي لك. D'accord, tu m'as pas dit ton nom, mademoiselle. Goldie. Ah, d'accord, merci, mademoiselle Goldie, ما merci. كاش. ما كاش خلاص. يا. المزية. Merci. Je vais tester la chasse, après je viens te raconter. Je vais te dire qu'est-ce que j'ai fait et tout. Bonne journée ايوا السلام عليكم. ماذا بيا نسمع. Merci, mademoiselle Goldie. هو انا بابا oui. C'est Goldie. اه. Blueberry ما كاش باش نخدمو ويسكي والسيد كان يحوس على ويسكي برك. Ah, Le problème, c'est que لازم نشري Blueberry وما شريتش. Le problème, c'est que il y a moi, et moi, j'ai acheté tout votre whisky. C'est moi qui a tout bu. Regarde, معليش كاين regarde. دير ناسي ديبوني بير. السلام عليكم. عليكم السلام. Hello. اخبارك يا مخلوق ربي؟ C'est ça votre whisky? Je le bois. راني نسمع في واحد الصوت تا واحد شغل جيعان هكا ولا كاع رانا جيعان. اودي يا ولد. وكلوا حاجة يا ابن عمي كلوا حاجة ما تظلوش تضارعوا علينا. Désolé, monsieur, moi je bois juste du whisky. لا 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 pas parler beaucoup là s'il vous plaît. Quoi? On a parlé là whisky. Tu m'as dit quoi, monsieur? انا لا pas compris, attendez la manger. Ah, t'as pas compris, attendez de manger, d'accord. Voilà. Allez. Allez.